Problème 2, page 65. TOP est un triangle. TOP est un triangle. TX, demi-droite TX. TX est la demi-droite prolongement de TP. TX, la demi-droite prolongement de TP. Hayde droite TP. TX, le prolongement de TP. Hayde TX. prolongement الطويل الى الدروات يعني كمالة الدروات. La bisectrice de OTX, la bisectrice de OTX, l'angle OTX, la bisectrice coupe PO, coupe la droite PO en M, coupe la droite PO en M, coupe la droite PO en M. La parallèle menée de M à la droite TO. La parallèle menée de M à la droite TO. يعني parallèle على هيدي. coupe TX en S. هيدي TX هيدي S. بدنا ننتبه كتير منيح انه ما عندي ولا انجل معروف. يعني ما عندي انجل 90. يمكن الصورة مبينة انه في عندي شي انجل 90. ما عندي ولا انجل 90. كل شيء حكيناه انه البرولونجمون وهالرسمه اللي هو طلب اني ارسمها. هيدي الدروات ام اس، دروات تي اكس تي او باراليل على الام اس. هيدي بيسكتريس، قال لي بيسكتريس يعني هيدي قد هيدي. هيدي بدنا ننتبه لها. دروات باراليل دغري شو لازم يخطر ببالنا؟ دروات باراليل لازم يخطر ببالنا الديرن انتر كورسبوندون والتاليس. الديرن انتر والكورسبوندون والتاليس. خلينا نبتدي. Quelle est la nature de partie A? Nature de MST. MST. Nature du triangle MST. هيدا التريونغل. شو الناتيور اللي له؟ طبعا بس يلي ناتيور دو تريونغل معناتها عندها اربع احتمالات، يا ايزوسيل يا ايكيلاترال يا ريكتانجل يا دومي ايكيلاترال. اول شغله قصه ال 90 ما عندي ولا وحده 90 ولا اي جي بصير ال 90 معناتها قصه تريانجل ريكتانجل والدومي ايكيلاترال بنساها. شو بقى عندي؟ يا ايزوسيل يا كمان صناعي. دي 5 حالات وريكتانجل ايزوسيل. شو بدنا فيهم كل هدول؟ كل شيء اسمه ريكتانجل. بقى يا ايكيلاترال يا ايزوسيل. نيجي بنعتمد شو موجود معنا نحن. لما قلت انا في عندي دو دروات باراليل، قلت في عندي بدي اجيب سيره الالترن انتر اور كورسبوندون. هيدي الترن انتر، هي الترن انتر. يعني التي مين بتساوي؟ هون تي 1 وهيدي تي 2. اوكي؟ دغري بسمي الاونجلات. انا بس سمي الاونجلات بيريحني الشغل فيها. هيدي هون ام 1 ام 2. هون ما في بالسكتريس، ما في نقط. هون البيسكتريس، هون ما في بيسكتريس. لكن شو صار عندي انا؟ عندي الترن انترن اس ام تي او، الترن انترن اس ام تي او هيك. يعني التي 2 شو بتساوي؟ بتساوي ام 1. تي 2 بتساوي ام 1. تي 2 بتساوي تي 1. الكورسبوندون وين؟ هيدي الاس وهيدي التي. هيدي تي 3. هيدي اس. تي 3 بتساوي اس كورسبوندون. بس بنستفاد منها بالتريانجل؟ لا، التي 3 ما معيها بتساوي شيء. التي 3 انجل من التريانجل الاساسي. لكن شو طلع عندي انا؟ طلع عندي تي 2 بتساوي تي 1 والتي 2 بتساوي ام 1. شو صار معناتها؟ الام 1 بتساوي مين؟ بتساوي تي 1. دو انجل على باز سون تيغو. تي 2 تي 1 بتساوي ام 1. معناتها بتريانجل اس ام تي شو عندي؟ عندي ام 1 ايجال تي 1. دو انجل على باز سون تيغو. الور سو تريانجل est un triangle isocèle. لكن تيكون ايزوسيل يا بيكون دو كوتي ايجو يا دو انجل على باز سون تيغو. هون شو في عندي؟ دو انجل على باز سون تيغو. شو صار معناتها؟ صارت السومي برينسيبال اس هيدي بتساوي هي. لكن ناتور دو تريونغل شو في عندي؟ هيدا تريونغل، هيدا تريونغل، تريونغل ايزوسيل. بنبتدي. عندي اول شيء انا M1 égale T2 alterne interne.
شو هسه عندي؟ تي 2 ايجال تي 1 تي 1 ايجال تي 2 كمان شو السبب؟ بالسيكتريس à cause de la bisectrice. شو بتعطيني التنتين هون؟ شو بيعطيني التنتين هون؟ ام 1 بتساوي تي 2 والتي 1 بتساوي تي 2 معناتها الام 1 ايجال تي 1 ام 1 ايجال تي 1 طبعا بقول مين الام 1 وبقول مين تي 1 c'est-à-dire ام 1 مين الام 1 هيدي ام 1 يعني اس ام تي ايجال تي 1 مين تي 1 هيدي تي 1 اس تي ام ايجال اس تي ام. Alors, dans le triangle SMT, on a SMT égale STM, c'est-à-dire ce triangle est isocèle de sommet principal S comme ayant deux angles à la base sont égaux. Comme ayant deux angles à la base sont égaux. Partie B. Partie B, شو طالب مني؟ OM sur SM égale OP sur TP. Observez bien. OM sur SM égale OP sur TP. relation entre les côtés ما بيعطيني اياها الا تاليس. دغري تلقائيا بدي اروح ادور على تاليس. بشوف الاحرف الموجوده معي. OM هيدي OM ليكا. SM هيدي SM. OP هيدي OP. TP هيدي TP. تمام؟ شفناهم؟ طيب لما بنحط لي OM OP OP معناتها بهيدا التريونجل الكبير. معناتها وين بدي اكتب تاليس؟ بالتريونجل الكبير. Donc le triangle SPM on a تاليس دغري بدي اكتب له هيدا الكلمات. شو عندي؟ O appartient على PM T appartient على ال SP T appartient على ال PS OT parallèle SM OT parallèle SM d'après Thalès. d'après Thalès دغري بكتب الرابور اللي له. طلعوا لي كل الخطوط اللي حطيتها بالازرق OM على OP معناتها اي رابور بده يكتب تبع السومي واللي تبع الدروات. بده يكتب الرابور تبع الدروات. انتبهوا كتير منيح. ليكوا او بي او ام تي بي. اوكي يعني كلهم بدلوا انه ما قال لي بي ام. لو قال لي بي ام شو كنت بده يكتب؟ الرابور دو سومي هي السومي. معناتها انا حكتب الرابور الثاني او بي على او ام تي بي على تي اس تي بي على تي اس. هيدا الرابور دو تاليس اللي بعرفه اللي انا لازم اكتبه بهالطريقه. بطلع على الرابور اللي هو يعطيني اياه ما له مثل حكايه هيدا. طيب نيجي بنطلع هيدي الاو بي ليكا موجوده او ام ليكا موجوده اس ام منا موجوده تي بي ليكا موجوده في تي اس. تي اس لازم تكون تساوي الاس ام كاول بدايه لانه تي اس لازم تكون تساوي اس ام. تي اس ايجال اس ام ليكا نحن قايلين عنها بيساووا بعض. من ورا مين؟ من ورا triangle isocèle avec STM isocèle. Donc TS égale SM. Remplacer SM, TS BSM. Ce qui donne OP على OM égale TP على SM. طيب كمان هسه ما صارت هيدي مثل هيدي. شوفوا شو بدنا نعمل. نحن في عندي الشكل هيدا هيك شكله A sur B égale C sur D. هيك ممكن تكون produit des moyens égale produit des extrêmes. يعني هيدي ضرب هيدي وهيدي بتضرب هيدي.
A fois D égale C fois D. C fois B. برودوي دي مويان égale برودوي دي اكستريم. هي أول وحدة منها. أو فيني بدل الأحرف ببعض، هيدا بهيدا وهيدا بهيدا. يعني تصير بدل البي والسي هيدول. بدلهم. تصير A sur C égale B sur D. أو فيني بدل الدي بالA. تصير D sur B égale C sur A. يعني بدل هيدا الحرف بهيدا الحرف، تصير دي فوق والآ تحت. هيدول بنسميهم بيرميوتاسيون. فيني بدل تبديل بيرميوتاسيون. عم ننتبه؟ لكن فينا نعمل أكثر من شغلة فيها، بدلهم تبديل بيرميوتاسيون أو برودوي دي مويان إيجال برودوي دي اكستريم. طيب نيجي نطلع لهون. شو عندي مكتوب أنا؟ او ام. الاو ام وين هي؟ فوق. محل مين؟ محل التبي. ايه كمان نسيت ما اقول، كمان فينا نعمل لسه وحده بتصير فينا نكتبها بي سور ا ايجال دي سور سي، اعمل الانفيرس لبقى قلب. بي سور ا ايجال دي سور سي لبقى قلب. لكن في عندي هالاربع احتمالات اقدر اعملهم. الاو ام وين هي؟ هون عندي او ام. الاو ام هي تحت، هي هون شو مكتوبه؟ فوق. طيب اقلبهم دغري. يعني شو بتصير؟ او ام سور او بي ايجال اس ام سور تي بي. طيب كمان هسه ما صارت مثل حكايه هيدي. الاو بي وين هي؟ ليك فوق، الاو بي هون شو تحت. بدل هيدي بهيدي. اعمل البرميوتاسيون. لكن او ام سور اس ام بدل هي بهي ايجال او بي سور تي بي. او بي سور تي بي، سو كيف اللي دو مونتري. اهم شيء شو هي الفكره الاهم؟ انه اعرف انا كيف بدي حرك الرابور. هاي وحده ثانيه انتبهوا شو عملت؟ كتبت ثالث واشتغلت ثالث على اساس الصوره، مع اساس شو هو اعطيني. طلعت هيك صرت دور شو اللي فرق بيناتهم وبلشت اشتغل على اساس الفرق. لما طلع الفرق بدلتهم زبطت معي. كمان الرابور اللي كان موجود ما طلع مثل حكايه هيدا، صرت حرك فيهم. بس تحريك صار فيه لها شروط، يا برودوي دي مويان قال برودوي اكستريم، يا اما اعمل بيرميوتاسيون. هيدول التنتين شو اسمها؟ بيرميوتاسيون. بيرميوتاسيون. بيرميوتاسيون يعني بدل البي بالسي او بدل الآ بالدي. لايك هيدول التنتين بيرميوتاسيون. او اعمل الانفيرس. هيدي شو اسمها هيدي؟ انفيرس. او اعمل الانفيرس. ما الرابور دغري صار عندي كل هيدا موجود عندي. زبطت معي. هلا بالبارتي سي observez bien. La parallèle menée de O à PS. La parallèle menée de O على الPS. هيدي الPS هيدي الباراليل. شو صار عندي؟ صار عندي هيدي هون باراليل على هيدي هون. كوب تي ام en L. معناتها هيدي L. En utilisant OL, observez bien, en utilisant OL, demande que MO sur MP TO sur TP. TO sur TP. كمان من جديد شوفي عندي ثالث. طيب الام او والام بي موجودين ليك. ام او وام بي. ام او وام بي. ام او وام بي ليك حطيت لهم الخطين اللي لالهم، لازم يكون وضح عندي دغري اللي خلاني الفت نظر. تي او وتي بي. هيدي تي او وهيدي تي بي. تمام؟ طيب ثالث وين بده يكون دروات باراليل؟ بده يكون في تريانجل وعندي دروات باراليل على كوتي. طيب ام او على ام بي والتي بي وان اوتيليزون ال او. كل هالافكار وين هي؟ ان اوتيليزون ال او. ليك ال او باراليل على التي بي، معناتها تريانجل ام تي بي ال او باراليل على التي بي. Dans le triangle
MTP, on a O appartient à l'MP, L appartient à l'MT, LO parallèle TP. Thalès. D'après Thalès لايكوا شو كاتب MO على MP معناتها من وين؟ من السمي. هيدول بنساهم، هيدا التريون اللي عم بحكي عنه. MO على MP معناتها من السمي ايجال ML على MT ايجال LO على TP. MO على MP ايجال ML على MT ML على MT ايجال LO على TP LO على TP. تعال نشوف الرابور اللي عندي اياه. ليكا MO على MP موجودة، TO على TP ليكا TP هون معناتها في LO و TO. بدي بدل ال LO بال TO. ال LO وال TO تبدلهم لازم يكونوا ايجو، صح؟ مين اللي بيعطيني ايجو؟ تريونغل ايزوسيل. طيب تعال نشوف شو قصة تريونغل ايزوسيل. لايكوا على الالترن انترن كيف بدي برهن ال LOT تريونغل ايزوسيل. LOT تريونغل ايزوسيل كيف بدي برهنها؟ لايكوا الالترن انترن هيدي التي بتساوي مين؟ بتساوي ال ليكا التي بتساوي ال ليش؟ ليكا حرف الزد الترن انترن. دونك ال ايجال تي 2 تماما نفس الحكي اللي عملناه هون. تي 1 بتساوي تي 2 تي 1 بتساوي ال 1 معناتها ال 1 ايجال تي 2. شو صار هيدا تريون؟ ايزوسيل دو سومي برينسيبال او دونك تي او ايجال ال او وبدلها وحطها هون. لكن ال او تي est un triangle isocèle. طب بقول لك وعم كمل ال او تي est un triangle isocèle comme ayant ما معي مساحة لهيك ما كتبت نفس الحكي بس بدك تكتب نفس الحكي. T1 égale T2 égale L1. T1 égale T2 égale L1 حكتبها هيك. T2 égale T1 égale L1. T2 égale T1 bisectrice. T1 égale L1 alterne interne. شو بيعطيني؟ TO égale LO. TO égale LO. معناتها alors MO sur MP بدل ال LO شو بدي اكتب؟ TO sur TP. اخذت هيدا وهيدا. بدل ال LO شو كتبت؟ Ce qu'il fallait démontrer هو طالبة MO sur MP égale TO sur TP.